نخرجوا في الحدود مع الجزائر. كاين هذه راها جولة رمضانيه. الاجواء من الفوق، كاين petit pain ات هنايا، الميلفاي. السلام عليكم، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. هلا فيكم في قناتنا، معاكم حمزة. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد و reaction جديد، وإن شاء الله حنكون مع بعض ب reaction على فيديو رائع وجميل ومميز، وإن شاء الله حسحبكم في جولة في رمضانية بمدينة وجدة الساحرة، وحنشوف هذه الأجواء الرائعة في هذه المدينة الغالية والجميلة والرائعة. قبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe، تضغطوا على جرس التنبيه ليوصلكم كل إشعار فيديو جديد احنا بننزله، ولا تنسوا تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك والإنستغرام والتيك توك، ورابط الفيديو الأصلي إن شاء الله حتلاقوه تحت في الأسفل في صندوق الوصف من قناة اليماني. روحوا اشتركوا في القناة، القناة أكثر من رائعة. وقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، ومبارك عواشركم، ويلا نبلش بالفيديو. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد وجوله جديدة في مدينة وجده، جولة رمضانيه ان شاء الله. نشوفوا الاجواء بمدينة وجده في رمضان كي دايرة. نتمنى تكونوا مزيانين نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا. حنايا بالضبط امام محطة الكيران. المهم نقول لكم بعدا عواشركم مبروكه ورمضان مبارك سعيد، حيت نتوما هنايا اليسار ديالي كاينه المحطة نتاع الطاكسيات. كما قلت لكم نقول لكم رمضان مبارك سعيد. الناس وجده مازال ما نقول لهم رمضان مبارك سعيد، الله يبارك فيك، حيت اول يوم ليا في مدينة وجده الجميلة والحرارة خوتي. الصراحة الجو سخون هنا في مدينة وجده. ان شاء الله نديروا واحد الجولة في المدينة في عده اماكن مختلفة، حرارة مرتفعة. نتمنى هاد الاماكن اللي ماشي يجي عليهم الاختيار، وانما غادي تجيبهم الطريق يعجبوكم وتبغيو تشوفوهم. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم وصحابكم ان شاء الله. ما عرفتش واش قال هذا السيد هذا اللي راه يتمشى هنايا، قال شي حاجة وانا كنت نهضر ما سمعتلوش. المهم كما كتشوفوا هنايا مطار وجده انقاد على اليسار، السعيديه الناظور، تازا، الدار البيضاء. الا مشينا مع l'autoroute على اليسار، حنا ان شاء الله غادي نشدو الطريق مباشرة وغادي نقطعوا دروك الواد الناشف هنا اللي من كاين واحد داكشي نتاع الالعاب وتاع الاطفال. دروك هنا غادي نقطعوا الواد الناشف ها هو. يا يلا كنا مريضين في فيروج ولينا تلاقينا فيروج اخر. مدينة وجدة عامرة فيروجات، الصبر وصافي. مستشفى الفارابي directement، رواق الفنون على اليسار، محطة القطار على اليسار. نمشيو نيشان، يلا بينا نمشيو نيشان. سيارات التاكسي الأجرة باللون الأحمر، لون المدينة، حلو. هاد الجهة هادي راني ديما كنفوت بها الصراحة، ما خصنيش نصورها لكم، حيت من هنايا كاينة ثانوية عمر بن عبد العزيز اللي صورت لكم. خصني نبدل الاتجاه الصراحة، ما خصنا نمشيو. بس حلو، جولة سياحية حلوة. نمشيو من جهة الله يبارك فيك أخونا اليماني، بارك الله فيك. سيدي عبد الوهاب ودوك الجوايه داوها زينة تما، كتكون عامرة والرواج، حيت من هنا كما راكم تشوفوا الدعوة خاوية. والمهم اخوتي نديرو جولتنا، جولة جميلة. المرة الفايتة كنت سولت بزاف نتاع الناس على هاد الدار اللي فيها الإعلام تاع الجزائر على اليمين ديالي، وعلى واحد الدار اخرى عاوتاني كاينه في جهة اونفيون كنجيو هاودين. وشكرا لكم وشكرا كاع الناس اللي جاوبوني. صراحة كاع les commentaires كانوا جاوبوني على الاسئلة. هذه ساحة وجده عاصمة الثقافة العربية، وقدامها كاينه ثانوية عمر بن عبد العزيز. كنت سولتكم على ديال من هذاك الاعلام اللي تما، المهم جاوبتوني على زوج اماكن، قلتوا لي وحده القنصليه وحده دار القنصل. المهم شكرا لكم على المعلومات. حيت كما قلت لكم انا ماشي ولد وجده، donc ما رانيش ما نعرفش. ياك ما تفوت بلا ما دير ال feu rouge نتاعي. صافي يلا شكرا، الله يحفظك. او من هنا مباشرة en face لينا كاين الباب الغربي، باب سيدي عيسى سابقا. على اليسار كاين نمشيو لسيدي معافى، نمشيو لجامعة محمد الأول. ها هو خوتي شفتو كما قلت لكم les feux rouges تبارك الله. يلا كنا عندي واحد الدرك وهذا الزاوج. جميل التعريف بالأماكن، جميل. صراحة غادي نمشيو نديرو ال rond-point ان شاء الله باش نمشيو نجي ساحة سيدي عبد الوهاب. هنايا interdit ما نقدوش نمشيو. جمال الشوارع، نمشيو حتى لهنا ولا ندورو على حلو كتير. ديك النهار عاوتاني كانوا تلفوا لي البيبان نتاع وجده، الابواب الاربعة، وكنتو قلتوهم لي، وكنتو قلتوا لي على باب الخميس، كنا فتنا عليه غير هنايا. وحده في les commentaires قالت لي راك فت على باب الخميس، وانا ديك اللحظة ما كنتش ندور الكاميرا. المهم غير صبروا معايا بلا ما وصلنا لهيهات، حيت انا عارف من هنايا déjà جبتكم معايا، ولكن هذه راها جولة رمضانيه، يعني راه الاخرين كانوا في الفطر، هذه في رمضان. رمضان والاجواء في مدينة وجده، جو جميل. ها هي باب الخميس وقيله، هي. رمضان كريم ان شاء الله علينا وعليكم. ندورو من هنايا هنا، المهم منو الدور على اليسار، منو دير demi-tour. هنا الا درت على اليمين interdit، ال feu rouge. ها هي الساعة 2:30، وهنايا كاينة هاد الساحة نتاع الحمام. الساعة مع المسجد تقريبا عندهم نفس المسافة، ما شاء الله. يا من هنا على اليسار ما شاء الله، باش ننزلكم ان شاء الله. الاجواء في رمضان الها هيك طابع ونكهه خاصة. نمشيو نشوفوا الاجواء في الساحة وديك السويقه، حيت المرة الفايته ملي جينا ما نزلناش، حيت كان مشى الحال وراكم شفتوه، ظلام علينا الحال ظلام علينا الحال وحنايا في مرجان. donc ان شاء الله هذا النهار ما شاء الله نمشيو ننزلو ونشوفوا الاجواء. هو هاد الشارع شوية خاوي. ولكن لا ما عمرش بالمقارنة مع في الفطر، يمكن مازال الحال 2:30 عاد الشمس والحرارة. وهاد الجهة تكون عامرة، غادي نسمع غير 100 عرفتوا، ما كان غير 100 دورو 100 دورو. ما كرهتش نمشي تما نصور لكم الاجواء، ولكن راكم عارفين شوية dérangement مع الناس كيشوفوك تصور، كاين اللي ما كيبغيش يبان، كاين انا عارف داك الشيء، ولكن يعني ما كرهتش نقل لكم دوك الاجواء. المهم نمشيو نحطو اللوطو في ال parking، اللوطو لا حول ولا قوة الا بالله، تعرفوا راني صايم. نحطو الموبيله في ال parking. الاجواء من الفوق، شوفوا حركة تبارك الله ما شاء الله، بامانه اجواء جميلة جدا ورائعة. مدينة وجده، شوف تبارك الله الاجواء، منتجات وخيرات رمضان. هنايا سوق القدس ها هو، ومن هنايا راه زوميو شوية هكا كيديروا زوميو هكا. هذا واحد ال vue اخر ديال الاجواء. المهم اخوتي واحد الشمس مانيش قاد حتى نحل العينين ديالي والله. الا انا بغيت جيت هنايا نصور لكم هنايا شوية هاد الساحة وندير لها واحد الشورت يكون زين. خصني يكونوا الناس بزاف باش ندير ديك اللقطة نتاع ال hyperlapse ويبقاو يتمشاو بالخف. غنقلب لكم الكاميرا تشوف. شفتوا الشمس؟ الحرارة. هو من هنا كتبان الدعوة زينة شوية، ما كانش الشمس بزاف. بحال الجهة اليمنية كتضرب لي en face، ضرب في العينين ديالي ما بقيتش نشوف، وضرب في الكاميرا ما يبان والو. من بعد ما صورت لكم بالفوق درك رانا غادي نوليو لتحت الساحة عاوتاني. اجواء خاوية كما كتشوفوا. ندوروا على اليسار باش نوليو في الساحة. من هنا كنتواجدوا بالساحة. يعني خرجت من السوق تاع اللي هنا لداخل تاع سيدي عبد الوهاب. هي الاجواء هنايا في من بعد قبيلة كنت طالع الفوق نصور لكم في هذوك البالكونات اللي هنا. هاد البلاصة فيها الخبز، الباكيت، كاين ال petit pain ات هنايا، الميلفاي. درك بدلنا الوجهة، جينا من هنايا. البلاصة هذه فيها البيعة وشريه بزاف. ملي كنتمشى في وسط الطريق الله يستر وصافي. رمضان هذا هما منتوجات. جد جولة جميلة ورائعة جدا والله. السلام عليكم. هنا ولينا ان شاء الله من بعد ما كنا ندوروا على الرجلين. في الحرارة ما قديتش نتمشى، توالفت الموبيله. المهم نبدلو الوجهة ان شاء الله، نشدو هذا الشارع هذا. تبارك الله فيه واحد الريح. ان شاء الله هذه واحد ساعة ولا هكا ساعة ونص صافي غادي يبدا يبرد. الحدود الجزائرية المغربية الليل باينة غادي تكون البرودة برا. ياك ناس وجده قولوا لنا، حيت انا ما غاديش نقعد هنا في الليل. هذا الشارع هذا ما عرفتش يمكن الى الله يفتح عليك ويعطيك العافية. العزاري دابا عاد مشى يلاه واحد نص ساعة من اللي ود العصر. راه باغي يكمل له l'essence وراه ينخدها. ها؟ نحوز بك غير زيد كاع. اقلا غير la croix نحوز بك تمشي حتى لواشنطن. كاينه منا شي مؤسسة بين collège لا lycée، كاين lycée قولوا لنا سميتو خوتي حيت انا ما عرفتش، ما باليش من هنا. هاد الجهة يبان لي فيها شوية واو فيها شوية الرواج، شي التلاميذ اللي روجوها ولا بعدا déjà كاين الرواج. هاد الجهة تبان لي مكالميه، فيها الهدوء، ما كاين لا الواطه لا موبيلات لا بسكليتات لا راجلين لا والو. هاد الحي هذا ما عرفتش كيقولوا لي، يبان لي حي زين فيه ال calme الخضوريه. عرفتوا هاد الجهة اللي مشينا معاها من هنايا غنخرجوا في الحدود مع الجزائر. الا مشينا نيشان نخرجوا في الجزائر. بوشطاط هادي، ومن هنا المنطقة الحدوديه. يعني المنطقة الحدوديه جاية من هنا، هذيك الجهة يقولوا لها بوشطاط. عرفتش كاين هاد السمية هادي، اول مرة نسمع هاد السمية تاع بوشطاط. الى هنا خوتي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. غادي تقولوا لي كيفاش نهاية الفيديو، راه زعما غير درك كنا نتفرجوا من هنا. وخوتي ما عرفتش تكوبا لي la vidéo، كنت نصور لكم وانا على بالي راني نصور ونص ساعة وانا نتمشى ونهضر ونقول لكم من هنا وهنا كاين وهنا كاين، وفي التالي ملي جيت نشوف تلاقيت الفيديو كان مريض ما كانش يصور. ما عرفتش واش عيط لي شي واحد، واش ما عرفتش واش وقع حتى تكوبا la vidéo. المهم استسمح خوتي، نعاودوه ان شاء الله مرة اخرى. شكرا لكم على المشاهدة وبصحه فطوركم، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم واصحابكم، والسلام عليكم. الفيديو خلص، والفيديو رائع وجميل ومميز، ويعني هذه الجولة كانت رائعة وجميلة في هذه الأجواء الرائعة في شهر رمضان المبارك. ربنا يبارك في المغرب ويبارك في أهل المغرب وفي الشعب المغربي. هي خلصت ردة فعلي، وإن شاء الله تكون عجبتكم. إذا عجبتكم لا تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe، تضغطوا على جرس التنبيه ليوصلكم كل إشعار فيديو جديد احنا بننزله، ولا تنسوا تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي، الفيسبوك والإنستغرام. بدنا من كل أهلنا وحبايبنا في المغرب الحبيب وصلوا هذا الفيديو لأكبر عدد من المشاهدات واللايكات. تحياتنا من فلسطين وخاصة من غزة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.